السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو من جديد. هاد المرة لا علاقة ب آه، الوصفات اللي غادي حنا نستافدو منهم. بغيت نعطي واحد التوعية للناس اللي كيقولوا ما نقدروش نديرو بزاف الكمية كتيرة، يعني حريرة هاد المرة غادي نعطي وصفة ديال الحريرة اللي آآ تقدروا ديروها في سبيل الله. مثلًا ما نبقاوش نهضروا على روسنا وعلى الحفلات وعلى يعني تقدروا ديروها في سبيل الله، وما تقولوش راه صعيبة، راه ما يمكنش نديروها، لأن كل شيء ممكن. لهذا أنا غادي نوريكم الطريقة اللي كنوجد بها الحريرة لكمية كبيرة، لأن أنا ما كنوجدها غير وحدي، ماشي صعيب. المهم هنا كناخد 4 5 القبطات ديال قزبر المعدنوس. هنا عندي قبطة ديال الكرافس كاملة، عندي بصلة جوجات كبار، و عندي مطيشة الحك اللي كلشي كيعرفها. لا يمكن الكميات هكا كبارة لا يمكن ديروهم ديال الخضرة، لأنها في هذا الوقت كنعرفوا أنا مطيشة غالية بزاف في أوروبا، وزيدون كتجي غزالة وكنشربوها وكندوها في سبيل الله للناس اللي ما عندهمش وراق. هذه مثلا كندير منها 10 ديال 400 غرام، كندير منها 10، و كنطحن كلشي في هذا الروبو. ما كنطحنش بيدي، لان لا يمكن تقدري تطحن هادشي كله بحدك وفي ظرف وجيز، لانه هادشي كيوجد غير الصباح، وباش ديها الصباح وتوجديها لا يمكن غادي توجدي هادشي كلشي في الصباح بحدك. المهم على كلين انا غير نوري الطريقه للناس اللي كيقولوا ديما نتوما كتشوفوا. شوفوا شحال درت، ها هو هانتوما كتشوفوا كتجي غزاله. المهم انا غادي نوريكم غير من كل. هانتوما كتشوفوا كيفاش طحن الربيع، يعني كنوريكم الناس اللي كيقولوا بزاف ما يمكنش. المهم انا كناخذ قاميله كبيره، هانتوما كتشوفوا كنبقى نطحن ونحط، كنبقى نطحن ونحط. راه القاميله فيها شي تبارك الله كتبت لينا حتى ال 180. المهم هنا درت لكم شويه الربيع باش نوريكم دوك القزبر معدنوس. هنا غنوريكم الكرافس عاوتاني، وكل شيء الناس في هاد الساعه كلشي عندو الروبو، كلشي تبارك الله ايكيبي. المهم انا الكرافس كتشوفوا كيفاش كنحطهم هكا، ولكن كاين الروبوات عاوتاني تقدروا تقطعوا اصغر من هذا وتطحنوا به، ماشي مشكل. انا غنوريكم بان كل شيء ممكن اللي بغى يدير في سبيل الله في هاد الوليدات اللي ما عندهمش مهماتهم هنا وبعاد عليهم، ولا حتى في البلاد. فوالا هانتوما كتشوفوا الكرافس وكيجي واحد الرائحه فيهم هائله. انا لك قد ما كترشوا الكرافس كتجي الحريره زوينه. المهم الحماص وداك الشيء كلشي كنديرو كتشوفوا. انا كندير القميله حدايا كنطحن وكنسيب حتى كنكمل، غير كندير العطريه. دو انا غادي نرجع معكم ونوريكم بقيه الفيديو باش ما نطولش عليكم. المهم هنا نرجع معكم المطيشات هي هانتوما كتشوفوا.
المطيشه حتى هي. ها طحنتها. هانتوما كتشوفوا. المهم كنبقى على هاد الحال كنطحن وكندير هنايا تقريبا كندير في الكميله نص كميله كبيره غير ديال القوام. كنبقى نطحن ب 400 غرام. وهنا وانا غادا على هاد الحال وغادي نوريكم مني غندير الحماص والعطريه. المهم بعد ما كملت هانتوما كتشوفوا ها هو تقريبا الكميله فيها النص. في هذا الاثناء غادي ندير العطريه. غادي ندير معلقه كبيره ديال السكينجبير، واللي كنكثر فيها بزاف هو خرقوم عرق. كتعرفوا ان خرقوم كيصرعها لان هذه كميه كبيره. دونك درت 2 معالق ديال الخرقوم، ومن بعد كتذوقوا على حسب الذوق ديالكم. غادي تشوفوا واش تزيدوا، راه نتوما عارفين الحريره ماشي وسختي سختو الا كانت كميه كبيره. هانتو معلقه بزار كبيره، وبالطبع السمن لانه كيصرعها. السمن الحار كندير معلقه كبيره. قبل ما رديتها كدايره قبيله ديال الماء طيب. قول شي 8 لتر ديال الماء كطيب باش نرويها. من بعد في هذا الاثناء غنشعل على الحريره ديالنا. شفتوها هانتوما كتشوفوا. دونك الماء غيطيب هنا باش نروي ملي تقلى ليا الحريره ديالي. المهم على كل انا كنقول لكم هذا الشيء باش نقول لكم راه حتى شي حاجه ماشي صعيبه. ماش اي واحد يقدر يصايبها، اي واحد 2 3. المهم راه الا كان العوين راه دغيا تكمل. ومن هذا المنبر وحنا على مقبلين على رمضان باقي 2 سيمانات، بان لا طيبتو فحال هاد كسروا لي الحريره كبيره وديتوها للجوامع. الجوامع تا هما عندهم خدمه كبيره في المعاونه ديال الناس اللي ما عندهمش واللي ما عندهمش حبابهم هنا واللي ما عندهمش مساكن شكون يطيب ليهم. راه الجوامع كيطلبوا المعاونات لا من الناحيه ديال التقضيه، بيض، دي كونسيرف، منهم الحمص، العدس، المقارونيات، السباغيتي، اي حاجه مرحبا. وحتى الدجاج، اللحم كيديروه لهم بريوات وكيطلبوا المعاونه الا كان شي واحد عنده الوقت علاش لا. واللي نسيت وتالمون بانني شويه ستريس هو الملحه اللي عليها العمده. الملحه نسيتها ما قلتهاش لكم. المهم كديروا على حساب ومن بعد كتذوقوا. وهذا ما بغيت نقول لكم. المهم احنا على ابواب رمضان، يا ربي توصلنا ليه لا فاقدين ولا مفقودون. ضروري من المعاونه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش. راه الجوامع ولا الجمعيات ولا كيديروا واحد النداء الناس اللي ما قدرش يصايب ويدي ليهم باش يعطوهم على الاقل يتقدى ولو غير اقل نسبه ماديه. يتقدى ويدي لهم تقديه ولا يعطيهم الفلوس وهما يتقداو ليهم، لان الاقبال كبير وكثير
وهما كي المهم هذا نداء الناس ديال الخارج ولا ديال المغرب العربي ولا أوروبا كاملة. المهم ضروري المعاونة، وضروري بنادم ما يبقاش يفكر غير فاسو ياكل غير هو ويوجد غير هو شويه هذا شهوة رمضان هادو التفتوا للناس اللي ما عندهمش. وشكرا جزيلا. والمهم انا بغيت نوريكم غير حتى شي حاجه ماشي صعبه وحتى شي حاجه ما كتطلب وقت كثير، غير خاص انسان يركز وي يعطي واحد شويه من وقته وشويه من حياته، لان ما غنديو من هاد الدنيا والو، غنديو غير ما درنا كعمل صالح، وهذا هو اللي غنديو معنا. الشيء الاخر راه كل شيء غادي يبقى في الدنيا. وشكرا بزاف ولله يخطيكم، وكنشكر الناس اللي كيشجعونا على هذه الاعمال الخيريه، والله يحفظكم. المهم هاد الحريره وجدات، ها هي شفتوا زدت فيها شويه الربيع على في الاخر، هانتوما كتشهي وماشي صعيب باش الانسان يدير هكا كميه كبيره. هانتوما كتشوفوا باش كنزيد فيها الماء كنطيبو في قميله اخرى. هاهي دابا دورتها، مهم علين توجد. وهذا نداء وكنعاود نداء الناس اللي كيسمعوني، واحد الالتفاته الناس اللي ما عندهمش والناس اللي ما عندهمش الموجود والناس اللي بلا وراق. واحد الالتفاته انسان شويه يدير يحاول ينقص من المصروف ديالو ويتقداو لهاد الجمعيات والجوامع اللي كيتكلفوا بهاد الناس اللي بلا وراق. زعما الله يجازيكم بخير. تشريو التمر، تشريو اي حاجه تتعلق ب تكون تبقى مزيانه وما تخسرش. بيض، تمر، شباكيات تشريوها وخاص من الحوانت وديوها للجوامع وهما يفرقوها، وما عارفين كيديروا ليها وكيفرقوها على الناس في الفطور. لان في الوقت اللي كتكونوا نتوما تفطروا الجوامع راهم خدامين وراهم كيفرقوا على الناس اللي ما عندهمش الوراق واللي ما عندهمش مسكن. الله يجازيكم بخير. في هاد العواشر التفاته لا هنا لا في اوروبا ولا في المغرب ولا في المغرب العربي كامل، راه كاين ناس كيحتاجوكم في هاد الاوقات، والله يجازيكم بخير والله يجعل لكم في ميزان الحسنات. وشكرا. Et donc, bonjour mesdames, messieurs, c'est un appel que je lance au début de ce mois de Ramadan, donc qui débute d'ici 2 semaines, Inch'Allah. C'est un appel pour les gens qui n'ont rien, qui n'ont pas de famille. Donc, je vous en supplie, il faut aider les ASBL, il faut aider les mosquées qui veillent à ce que ces gens-là aient quelque chose pour l'heure de jeûne. Donc, il faut les aider avec vos achats, avec votre aide financière, avec tout ce que vous pouvez apporter. Ça sera le bienvenu. Donc, tout ce que vous pouvez amener à ces ASBL, à ces mosquées, donc il faut le faire, il faut travailler dans ce sens. Il faut mettre la main dans la main. Donc, je parle des sans-papiers qui se trouvent place Sainte-Catherine à 1000 Bruxelles. Et donc, il faut les aider avec ce que vous pouvez donner financièrement ou bien des aides alimentaires. Ils n'attendent les gens que ça.
Voilà, donc parce que cette vidéo, je l'ai tournée juste pour dire, je voulais pas montrer les gens, mais je lance un appel. Nous, ça fait depuis le début de froid, on est immobilisés avec quelques copines, et notamment l'ASBL PA, donc aussi qui fait des sandwichs, et des achats pour notamment l'eau pour ces gens-là. Donc nous, on travaille avec des copines à la maison et on prépare la soupe, des sandwichs, on achète l'eau, on amène le café, tout ce qu'on peut donner pour les réchauffer, ce serait le bienvenu. Donc il y a des femmes qui viennent aussi, il y a des gens qui ont une pensée vers ces gens-là. Donc il faut les aider. C'est un appel, s'il vous plaît, aidez-les. Franchement, c'est comme vous le voyez sur Facebook, sur Internet, sur les mosquées font des appels, ben c'est juste ce qu'ils demandent. Donc il faut les aider à ce qu'ils travaillent et préparent des repas pour les sans-abri, les réfugiés politiques, les sans-papiers, plein de familles qui n'ont rien. Donc il faut les aider, s'il vous plaît. Merci beaucoup.